عسلامة ومرحبا بكم في فازات الإشهار عدد 7. العدد هذا خاص برشا دي كومباني بوبليسيتير خرجوا جدد في المارشي باش نحكيو عليهم. الحلقة هذه من إنتاج EFM، نشكرهم على الاستضافة. اليوم دونك باش نحكيو على أوريدو، تونيزيانة هي أوريدو هي تونيزيانة. باش نحكيو زادة على فريلبن، الكومباني اللي عملت ضجة كبيرة، هابينس 2، دانوب، نانا بوكس، ان منو تري فاريي. نبداو بالإكزامبل الأولاني. ليكزامبل الاولاني باش نحكيو عليه هو كومباني ريبراندينغ بتاع تونيزيانا اللي ولا اسمها التجاري أوريدو. الميسيون ما كانش سهله، التوانسه مستانسين باسم تونيزيانا، كبرنا مع تونيزيانا، عشنا مع تونيزيانا، تو هي باش تولي أوريدو. دونك لا ميسيون n'était pas très facile. الكومباني دو كومونيكاسيون était très clair، الميساج مفهوم، تونيزيانا هي أوريدو هي تونيزيانا، الناس الكل تنجم تفهموا الميساج هذايا. سبوت راديو très clair، لي سبوت تيلي ايموشنيل حلوين، الموسيقى حلوه كالعاده كيما عودونا قروي. باغ كونطخ لافيشاج il est pas très clair. تحس فما دي ديسك لوغو أوريدو ما تفهمش ياسر الميساج، مي كي تشوف لي ديكلينيزون تاع لا كومباني الميساج نتاعك، الميساج تاع تونيزيانا يوصل. باهي فما فولي حبيت نحكي عليه هو أوريدو هي تونيزيانا في الفيسبوك وفي لي ريزو سوسيو. الدنيا كليتا بعضها بين جماعه عجبتهم الكومباني وجماعه ضد اللي تونيزيانا يتبدل اسمها أوريدو على خاطر تبرين جماعه قطر اكسيتيرا. فما عباد قال لك احنا تربينا مع تونيزيانا لازمها تقعد معنا، حز في نفسهم كيفاش ولات اسمها أوريدو. كوكو وليد نفاتي اللي فريمون il a été très affecté par cette nouvelle. وليد نفاتي اللي هو عنده البورتاي تونيزي او ديبي. فما عباد اللي عجبتهم الكومباني وقالوا عادش بيه نقدموا القدام أوريدو. après tout c'est vrai que قطر etc. mais ça sert le marché tunisien, c'est bon pour l'économie tunisienne. En tout cas, ce qu'on peut dire que cette campagne, vraiment, elle a fait un grand buzz في تونس. الناس الكل تحكي عليها، الميساج est passé. chapeau tunisienne اللي هي أوريدو. العنب في الليالي وسيدي بوسعيد العالي ومقامه العزيز الغالي والضوء اللي في ناظوره على ذمتك يدوروا. عالم يدور من أجلك أريد. كومباني ثانية باش نحكيو عليها هي الكومباني متاع ديليس، البن ديليس، ولا فاموس كومباني فريلبن. الفكرة ياسر سامباتيك، هي مستمدة زادة من الثورة التونسية. دونك اون يو فري ولد الكنز، فري جابر، هما قالوا فري البن. الفكرة شنية؟ اللي نحنا نهار الأحد ديما مسنسين ناكلوا الكسكسي ونشربوا معاه كاس البن. البن فد من الكليشيه هذايا، حب يعمل ثورة، قال لكم أنا بيدي نجم نتفرج في الشامبيونز ليج، نجم نبدا قاعد في الطاوله مع كعبه الكوكا ولا كعبه البيتزا، نجم نعمل بوكو داكتيفيتي باش كان نهار لحد مع الكسكسي. دونك صارت كومباني كبيره ياسر على اللاكس هذايا. اون يو دو لافيشاج اوربان با تري ريوسي لافيشاج، واحد كي يتعدى من الكهرباء ما يفهمش الميساج. اما باغ كونطخ الراديو سبوت ياسر سمباتيك ويلفت الانتباه. في الديجيتال كيف جاونا تصاور تشيز كيك معاه البن، غاليت معاه البن، بان كيك معاه البن. سا بوسكولي لي زابيتود دو كونسوماسيون تاع العباد وفاجئوهم. الكومباني بكلها نجم نقولوا اللاكس نتاعها تري سامباتيك. فما برشا ايزون كريتيكي سيت كومباني، قال لك هما قاعدين يسورفوا على الفاغ نتاع الثوره، فري ولد الكنز، فري البن اكسيتيرا. عادش بيه، اون اي لا بور سورفي سور لي فاغ، اون اي لا بور ديكريغ لي زيفينمون. انا نعتبر وبرشا عباد زاده لي الكومباني هذه ياسر سامباتيك. فري البن اي سينيي لابيل. الكومباني الثالثة اللي باش نحكيو عليها هي الكومباني الجديدة متاع دانوب تونيزي. دانوب كالعادة ديما يفاجئنا بكومباني جديدة. الكومباني الأخرانية دانوب كتب في الياوخت متاعو دي ميساج: أنا فاشن، أنا بالسيموف، أنا انتيليجون، أنا سمارت، أنا ذكي، أنا سوسيابل، أنا شهلولة. Donc il y a eu une centaine de messages على les packs de yaourt et ça a amusé beaucoup les consommateurs de ce fameux yaourt à boire. البلاتفورم هذه a été déclinée على plusieurs supports، نلقاوها على الويب، نلقاوها على الموبيل. Danop invite les internautes à interagir avec ces messages-là. Donc, ils customisent التصوير نتاع البروفيل نتاعهم على الفيسبوك. يجمو زاده يكستميزيو على لابلي موبيل
دانوب اللي هي غروند بروميير عمل ابلي موبيل اندرويد واي او اس بالنسبه للكومباني هذيا. تجي تشوف معناها لو dispositif, c'est un dispositif complet. Il y a le web, il y a le mobile, un affichage très réussi. سبوت تلفزة ياسر تحفون علاش فيه زاد كيما نقولوا فما بروكسيميتي مع السيب الماركتينغ بتاعنا. دونك تشوف العطار نتاع الحومه وتشوف لي جون. C'est assez sympathique, ça parle aux Tunisiens. Campagne vraiment grandiose pour Danube Tunisie اللي خلت الناس الكل ترماركيها. نتفرجوا مع بعضنا في سبوت نتاع دانوب. برشا مساجات اخرين يستناو فيك على دبابز دانوب. اختار كوليكسيوني وبارتاجي مع دانوب، خلي ميساجك يحكي عليك. مالا انت زاده حوصلها مع دانوب. الكومباني الجديده اللي باش نحكيو عليها هي تخص هابينيس 2. الكلكم تعرفوا هابينيس، سيري تعدت في رمضان اللي فات على شين تونسيه. هابينيس هي ثالث بروجرام روغاردي في تونس في رمضان اللي فات. هابينيس باش ترجع السنه في السيزون الثانيه وباش ترجع بقوه زاده avec un concept innovateur et participatif. L'agence productrice Underground Skills مع المخرج مجدي سميري اللي هو نحبه برشا ونحييه. دونك مجدي رجع السيزون هذايا بان كونسيبت انوفاتور في الديجيتال. شنو هي الفكره؟ لابليكاسيون فيسبوك هابينيس العباد تنجم تكتب لي سكيتش نتاعها، تختار لي بيرسوناج، تكتب ان بتي ديسكريبتيف، تكتب التيتر وتحط تيم بزنيس خارجه باك رمضان حشيشه رمضان اكسيتيرا ويكتبوا لي سكيتش نتاع هابينيس 2. باش نختاروا 15 غانيون يحضروا في التورناج نتاع السيري ولو بروميير غانيون ياخذ فواياج لتركيا. علاش الديمارش هذه ياسر انتريسونت؟ على خاطر مجدي سميري ولاجونس برودكتريس اندرغراوند سكيلد ويزاين اجونس انتراكتيف هكا قلنا لهم الكل المره هذه باش ما تغشش حتى حد. علاش الفكره انتريسونت؟ على خاطر كي تاخذ راي العباد وهما ils participent avec toi à créer une histoire ديما ça a un effet plus impactant. Donc Happiness 2 نشوفوها في رمضان مع لي سكيتش نتاع لي انترنت. نتفرجوا مع بعضنا في البوند انونس. عسلامة انتي، اي نعم انتي مع شويتنا فيسبوك تكتب معنا هابينس 2. قلت لي كيفاش؟ سهل برشا. الحكايه الكل تبدا من مخك وتوفى بورقه وستيلو وابدا عبر. شكون يعرف كي تنجح تجي معنا للتورناج وتحضر على التصوير. سهله ياسر الفازه بنت بزنسه منا وتفريكه مع الاصحاب وانتي مبنك. ادخل على الباج فيسبوك هابينس 2013 اوفيسيال، اختار التيم اللي انتي تفهم لها فيه كيما تنبير ساعه ولا تبزنيس تحت حسمس. اعمل له تيتر زيدوا ديسكريبسيون وابدا عاده اختار لي بيرسوناج نتاعك وركب لهم حكايات من الحيط. وابدا عاده اختار لي بيرسوناج نتاعك وركب لهم حكايات من الحيط. نجم زاده تزيد دي بيرسوناج من عندك. تحسيلو من الاخر اصنع جوك مع هابينس 2. Un voyage est offert pour le meilleur scénariste. الكومباني ديجيتال اللي باش نحكيو عليها تخص نانا بوكس ونانا تونيزي. نانا تونيزي افيتي 100,000 فان على الفيسبوك. قالت علاش ليه بالمناسبه هذه نكافئ لي فان لي بلو فيديل اللي تبعوا فيها عندهم اكثر من عامين. دونك نانا اختارت 30 فان دو لا باج نانا تونيزي وهدت لهم دي كوفري كادو. دونك دي فان من صفاقس من سوسه من بلزرت من نابل يلقاو عندهم دي كوفري نانا مهدات من عند نانا تونيزي خاطر هما دي فان دو لا باج. C'est une action qui permet de récompenser les fans, les fidéliser, les mettre en valeur. Opération حلوة برشا، نتفرجوا معنا في الفيديو.
الكومباني زاد اللي باش نحكيو عليها في فازة الاشهار هي الكومباني نتاع بوغا. بوغا خرجت كومباني جديده مع اجونس دو كومونيكاسيون جديده اللي هي جراي، ما عادش مع لابيل، وخرجت لنا دونك كومباني تحفونا ياسر، بوغا كحله ولا بيضه. الفكره كيفاش جات؟ الفكره نقولوا احنا في الدنيا ديما محتارين في لي شوا اللي ناخذوهم في حياتنا، ديما اون هيزيت ا بروندر اون ديسيزيون. دونك حتى نحنا كي نكونسوميو ديما محتارين ناخذوا كحله ولا ناخذوا بيضه. اما المهم اللي نحنا ناخذوا بوغا على خاطر المهم سي دو سافوري لا في اي الي دو لافون. الكومباني ياسر فتحفونا، فيها افيشاج اوربان، فيها تيلي، ما فيهاش ديجيتال مالوغوزمون، مي سا فا فينير سيغتينمون. نتفرجوا مع بعضنا في سبوت. كي كنت صغير قد الطابو كانوا ديما يسألوني شكون تحب أكثر، أمك ولا أبوك، كرهبة ولا كورة، بيتزا ولا كسكروت، بوغا بيضة ولا كحلة. كنت بصوت عالي كي الرجال نجاوب بيضة بيضة بيضة، ولا لا كحلة كحلة كحلة، لا نحب الزوز نحب الزوز. ما كنتش نحب نختار. كي كبرت شوية مشي في بالي فهمت الدنيا واخترت باش نشق سنيتي وحدي في 1000 خطوة ولا تنجيزة، المهم نقدم ونعيش. تعداو العوام ونلقى روحي عرفت برشا عباد وعشت برشا حكايات، وفهمت اللي أهم حاجة نختارها هي دنيتي وعائلتي وصحابي والهناء والمحبة. وكحلة ولا بيضة نعيش اللحظة مع بوغا. وقيت بوغا. كانت هذه الحلقة السابعة من فازات الإشهار. إذا كان عجبتكم الفيديو بارتاجيوها على ريزو سوسيو متاعكم. الحلقة هذه من فازات الإشهار من إنتاج EFM، نشكرهم على التشجيع. سينون لي زوتر سبونسور نستناو فيكم. نتقابلوا إن شاء الله المرة الجاية في فازات الإشهار عدد 8. باي باي. توب. الوغ كو نورمالمون البن يتاكل زاده، وديما في العادة حايرين كحلة ولا بيضة. هابينيس قالت لي فان على الباج فيسبوك نتاعي. حاضر توب. نجمو نقصو